السلام عليكم، مرحبا بكم اخواني الكرام في هذا الدرس الجديد على قناة القرب للمعلومات. طبعا قبل كل شيء ادعوك بالضغط على زر سابوني او سبسكرايب، الزر الاحمر المتواجد اسفل الفيديو من اجل ان يصلك كل ما هو جديد على القناة، وكذلك لا تنسى ان تدعمنا بالضغط على زر لايك لكي نستمر في وضع المزيد باذن الله. كما نعلم غبت عليكم مدة طويلة، اكثر من شهر، وهذا يعود لاسباب فالدراسة و شؤون إلى غير ذلك. فأصدقائي في هذا الفيديو إن شاء الله طبعا سوف أعود بقوة، وسوف أعود بنشر الفيديوهات، ولكن بعد أسبوعين، لأن الأسبوع هذا والأسبوع المقبل امتحانات، هنالك امتحانات، فيجب علي أن أدرس من أجل أن أحصل على نتيجة جيدة. وبعد الامتحانات سوف أعود بقوة إن شاء الله. في هذا الفيديو سوف أريكم ميكروفون، سوف أريكم مكبر صوت ثالث في هاتفك لا تعلمه ولا تعرف أن بإمكانك استخدامه في حالة إذا ما كان المكبر الصوت الخاص بك لم يعد يعمل أو لم يعد يشتغل، فبإمكانك استخدام هذا المكبر لسماع بعض المقاطع الصوتية. قبل كل شيء يجب عليك أن تقوم بتثبيت التطبيق. هذا التطبيق كما تشاهدونه سوف تجدون رابط تحميله أسفل الفيديو. بعدما تقوم بتحميله على هاتفك الأندرويد نقوم بفتحه، وسوف نشاهد المكبر الصوت الثالث. أصدقائي كما تشاهدون أصدقائي، هذه أغاني، بعض الأغاني الموجودة على هاتف الأندرويد. سوف أختار أغنية أسمع بأذنيك المكبر الصوت الثالث. كما تشاهدون أمامكم هذا هو المكبر، شاهدوا أصدقائي. فبإمكانك استخدامه في حالة إذا ما كان المكبر الصوت الأصلي الأصلي الخاص بهاتفك لم يعد يشتغل، فبإمكانك استخدام هذا المكبر. طبعا ليس كما تسمعون في الفيديو، وليس مثل في الواقع. طبعا في الواقع سوف يكون أقوى، وسوف يكون جيد، وسوف يكون صافي. Con la gana, se escucha en la calle que ya no me quiere, ven y dímelo en la cara. طبعا مكبر الصوت الخاص بالمكالمات، هذا هو المكبر الصوت، وسوف يكون أفضل عندما تسمع به الأغاني، أفضل من أن تتكلم أو تسمع من خلاله عند المكالمة. شاهدوا أصدقائي. وهكذا أصدقائي لقد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة إذا لم تشترك بعد، وزيارة موقعنا www.wadiamformatic.tk، وصفحتنا على الفيسبوك facebook.com/القربي انفو. نلتقي في فيديو غد في نفس التوقيت بإذن الله. إلى اللقاء.